بتحب الافلام اللي بتشغل دماغك وتوديك وتجيبك وتخليك تقعد تفكر طول الوقت وتربط الاحداث على امل انك تتوقع النهايه وبعدين هوب تاخد بلوت تويست في اخر مشهد؟ تعالى معايا. فيلمنا الاول بيحكي عن دكتور نفسي لسه متخرج جديد ورايح عشان يتدرب في مصحه نفسيه، بيقابل مريضه بيعجب بيها وبيجيله فضول يعرف حالتها اكتر، لكنه وسط كل ده بيكتشف اساليب علاج غير ادميه بيتم استخدامها في المصحه ورئيس المصحه على علم بيها، ومن هنا بيبدأ يحاول يوقف اللي بيحصل وينقذ المريضة اللي حبها. ستون هيرست اسايلم مش فيلم دراما، لا، ده فيلم غموض كله توتر. ولو افتكرت انك فهمت البلوت تويست فين، احب اقول لك انت محتاج تشوف البلوت تويست الحقيقي في نهاية الفيلم. الفيلم التاني بيطرح سؤال صعب: هل في حد يقدر يقعد سنة كاملة بدون ما ينام لحظة؟ وهل ده هيخليه انسان طبيعي اصلا؟ بطلنا هنا عنده مرض ارق ما حصلش قبل كده، ما بيقدرش ينام خالص وعايش على المنبهات والمنشطات عشان يقدر يفضل يكمل يومه، لدرجة إنه بقى شبه الهيكل العظمي بالظبط. في وسط كل ده بيظهر له راجل غريب بيطلب منه حاجات، والأغرب بقى إن محدش بيشوف الراجل ده غيره. بيحاول بكل الطرق إنه يعرف مين ده وإيه علاقته باللي حصل له، وهتاخد برضه هنا بلوت تويست وصدمة حلوة في الآخر. ذا ماشينيست واحد من أفضل أفلام كريستيان بيل، وواحد من أكبر التحولات الجسدية اللي عملها في تاريخه الفني، لأنه قعد فترة كبيرة بياكل تفاح وتونة بس عشان يوصل لشكل الجسم ده. الفيلم التالت بقى معقد أكتر. 10 أشخاص اتجمعوا في فندق بالصدفة، وبعد ما بيتعرفوا على بعض بيتقتلوا واحد ورا التاني، محدش فيهم بريء تماما، كل واحد فيهم عنده ماضي يخليه مشتبه فيه، ومن بداية الأحداث عمال تتوقع القاتل مين فيهم، لكن الموضوع أكبر بكتير من مجرد قاتل. ايدنتيتي واحد من أشهر أفلام الغموض اللي اتعملت، وتقريبا أحداثه ما فيهاش أي ملل، فهسيبك بقى مع الصدمة اللي هتاخدها في الآخر. إيه أكتر بلوت تويست شفته ولففك حوالين نفسك؟